أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. قل الله أحد. سبحان الله سبحان الله. الله الصمد. الله الله الله. لم يلد ولم يولد. الله أكبر الله أكبر. ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله.